لسانك والله لو نكتب دواوين هذه مديه وبالامير ما نبي الحق من يقول الشاعر على الطاولات يا نسل المعول ربيت ولا عشقت الا المعالي شلحت الباب فوق الباب الاول وجال الفعل الاول فعل ثاني فيك سيلم عسى عمره يطول سلايل البريه تحب اسهالي يا كم راشد من المترين حول بيمناهم ليزل الاعتالي هذا العطفه نباهم ما تحول مراجلهم على مر الليالي وانا ربي الكون ما تقولوا غير الحق ما صرت المدافع. طبعا يا اخوان بالنسبه للتبرعات على الايبان وحساب الاماره الشاعر هو الشاعر محمد مبارك انصافي كلمة الآن أبو زبل